السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أخواننا الكرام. بارك الله في الجميع. سلسلة عن اضطراب التوحد. طبعا أنا بسميه اضطراب لأنه لا يمكن أن يكون مرض. الأمراض بتكون أكثر شيء عضوية، لكن التوحد دايما بيكون سلوكي أكثر منه عضوي. ولا يمكن إهمال أيضا يعني بعض الحالات التي تكون فيها المشكلة عضوية، وبيغلب الظن على ولي الأمر إن يعني إنه ممكن يكون سلوكي فقط، وفي النهاية نكتشف أنه عضوي. زي مثلا ضعف النظر. ابني أوقات بيكون مثلا مش عارف يمشي، كأن في حفرة قدامه، كأن في مشكلة قدامه، كأن في عوائق، كأنه خايف من شيء. فكثير من الأمهات بالأخص بتعتقد اعتقاد يعني كبير إن مثلا فيه رعب للطفل من منظر معين أو عادة أو سلوكية معينة. وفي النهاية نكتشف حالات كتير والله يعني قابلتنا زي كده، بإنه عنده ضعف في النظر. أنا يعني لو حضرتك تقدر تجرب على نفسك وتغمي عينك، أو يعني تخلي عينك كده كأنها انت مش شايف شوية قدامك، هتلاقي نفسك وانت ماشي يعني حتى ممكن تتعثر او ممكن تدقق قوي في الخطوة اللي انت هتخطوها. فبالتالي بتكون المشكلة ايه؟ عضوية، مش مشكلة سلوكية بس. كيف نشخص طفل التوحد؟ ازاي اعرف ابني التوحد؟ ممكن يكون توحد، ممكن يكون تأخر في الكلام، ممكن يكون مشكلة عضوية زي ما بينا. فلذلك لازم نسأل أنفسنا سؤال: كيف نشخص طفلنا أو طفل التوحد بصفة عامة؟ وإيه العلامات اللي بتدل من خلالها إن الطفل ده توحد؟ هناك يعني علامات كثيرة ودلائل كثيرة بنراها تقريبا يوميا، يعني لا يمكن حصرها. ولو أحد قال أنا بحصرها في الرقم الفلاني، يعني أعتقد أنه غير دقيق في هذا الأمر، نتيجة لشغلنا المستمر مع هؤلاء الفئة، والتي كل وقت يعني سبحان الله يعني تلاقي أشياء كثيرة يعني تظهر على الطفل، وبنكتشفها وبنتعلم منها حتى. تمام. طيب، اشياء كتيره قوي ودلائل كتيره بتدل ان الطفل توحدي، ولكن هناك علامات يعني لو شفتها غالبا لو خمسه او سته او سبعه يعني منها بيكون الطفل يعني غالبا توحد. من ضمنها التواصل عبر العين. التواصل العيني بين الطفل التوحدي وبين الشخص اللي امامه يعني مشكله كبيره جدا. ما يميز اطفال التوحد بصفه عامه هو عدم التآزر البصري، يعني مفيش يعني ما يطالع في عينك، ما يبص في عينك، لان لو بص في عيني هقدر من خلالها اوصل له المهاره اللي انا عايز اعلمها له على الوجه الصحيح. لكن طول ما هو بتكلمه لا يتواصل بالعين مثل الاطفال العاديين. ودي بتحصل يعني كتير قوي قوي، وعلامه يعني موحده في 99% من اطفال التوحد، الا قليلا. وطبعا احنا قلنا انواع التوحد مختلفه. طيب، من الملاحظات القويه جدا لو رحت اي مركز وبنشوفها قدام عيننا، احنا بنتكلم على ارض الواقع الان، بنلاقي عض اليدين. يعني كتير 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 من طلاب التوحد بيكون في ايده هنا، هو هنا بالظبط يعني عضة كده كده كده. لازم يكون في علامات حتى في الايد معلمة من العض اللي بيعضه لنفسه عشان يعبر عن غضب لما يحدث له شيئا ما، او يكون يعني محتاج شيء فبيلجأ لهذه العادة السيئة، ظنا منه ان هو يعني يقدر ان هو يلبي رغبته في هذا الامر. عرض اليدين من ضمن الدلائل الكبيره جدا على ان الطفل يعني توحد. طبعا الرفرفه باستمرار، يعني لا اكاد لا اقول 100% من اطفال التوحد الا بعض الانواع الاخرى اللي لازم يرفرف بالايد، رفرفه بالايد او كده او كده، متلازمات دايما معاه
اتعود عليها او بيجد فيها متعته ان هو يعبر عن نفسه او عن شخصيته من خلال الرفرفه بالايد باستمرار. تمام. القفز طبعا بكلتا القدمين دايما برضو من ضمن العلامات القويه جدا لكتير من اطفال التوحد، ان هو بيقفز يقف ثبات ويقفز، يعني قفز ممكن يقفز 20 مره تقريبا في المره الواحده. ولو انت مسكت ايده عشان يشتغل على طول ويقفز بطريقه مستمره، ودي برضو من ضمن العلامات القويه جدا. طبعا نمطي بطريقه ثابته، بطريقه متكرره، بطريقه مستمره. نمط يعني ايه؟ يعني بيحب النمط المعين، بيحب الروتين المعين. في روتين مكاني وفي روتين غير مكاني. يعني مكاني يعني ايه؟ مكاني مثلا اشوف البيت او غرفتي بتكون منظمه، الكرسي في الناحيه اليمين، السرير في الجهه الاماميه. لو لقى اي حاجه اتغيرت، تمام، حتى في المركز، حتى في مركزه، يعني في مدرسته، تمام، لو لقى اي حاجه اتغيرت بيحصل له حياك. وهو مشكله طفل التوحد انه ما يعرفش يعبر، ما يقدر يعبر يقول والله انت ليه غيرت الكرسي، انت ليه غيرت السرير، غيرت المكان ليه. فيجلس في حاله هياج او في حاله بيتعجب منها ولي الامر، ليه هو بيعمل كده وانت ما انتش عارف. فلذلك لازم ان انت تبقى عندك الدرايه الكامله ان اي تغيير في بيئه الطفل، سواء في المركز كمتخصص او في بيته كأم وأب أو إخوة، تبقى عارف إن هو نمطي أو يحب الأشياء المتعود عليها الروتينية المستمرة معاه في مكانها. لا يمكن تغير أي شيء، دي مشكلة. ممكن تغيرها في وجوده، أوكي، لكن إنك تغيرها في عدم وجوده وهو يجي يكتشفها، هتبقى مشكلة كبيرة جدا. طيب، في نقطة مهمة جدا برضو من الدلائل القوية إن طفل التوحد بينظر للأشخاص كأشياء. ينظر للأشخاص كأشياء. يعني إيه؟ يعني هو بينظر لك، مش بيعبر بالمشاعر الطبيعية لمين؟ لل... للشخص اللي قدامه، سواء بيعبر بفرحه أو غضبه أو سعادته. لا لا لا، بينظر ليك دايما كشيء، كشيء زي الجماد، زي أي شيء تاني، تمام، في الحياة، زي السرير، زي الدولاب، زي أي شيء. ليه؟ لأنه يفقد القدرة على إيه؟ على التعبير بالمشاعر، فبالتالي بيشوف اللي قدامه شيء زي اي شيء موجود حواليه. فبالتالي ما لا يحدث التواصل والمشاعر المتبادله بين ايه؟ بين طرفين او شخصين. ودي نقطه برضو مهمه جدا. اعتقد لو طفلك فيه هذه الصفات اللي انا قلتها، يعني مليون في المية، او بطريقه كبيره، يعني انه فيه توحد، ويجب الانتباه لها. طبعا طقوس يوميه مستمره لازم يعني يعملها. انا بقوم مثلا اعمل ايه الصبح، افطر ازاي، اكل ايه، البس ايه، اروح الباص، اروح المركز، ارجع بعمل كذا كذا. طبعا طقوس. برضه ولي الامر لازم، يعني لازم يكون عارف ابنه والوتيره بتاعته اللي شغاله بيها، عشان في الاخر ما يكتشف انه عنده مشكله اخرى. يعني هو مشكلته ان غيرت الشيء ده، او غيرت الطقوس بتاعته دي، او غيرت البرنامج بتاعه ده. فبالتالي لما انت تكون عارف هتعرف تتعامل معاه، يعني هتعرف تقدر المشكله وتقوم مع حلها. لان اصعب شيء في الحياه انك انت ما تحطش ايدك على المشكله الاساسيه. اذا قدرت انك تحط ايدك على المشكله الاساسيه في اي امر في الحياه، هتقدر من خلالها ان انت تجد الحلول وتقترح الحلول، وفي النهايه ان شاء الله بيكون حل المشكله. طبعا في برضه نقطه مهمه، عدم اللعب التخيلي. يعني ايه عدم اللعب التخيلي؟ يعني لا يعني لا يشعر باللعب مثل بقيه اقرانه مثلا الطبيعيين. يعني السياره بتمشي كده، الطياره المفروض بترتفع فوق، السفينه كذا، السمكه بتعوم، مش عارف ايه. ما يقدر ان هو، ما عندوش القدره ان هو يعني يعبر عن هذه الاشياء. وان كان ذكي وممكن ان يعبر عن هذه الاشياء بس بطريقته الخاصه. يعني كتير من الناس تقول والله لا ما بيعرفش يعبر. لا، ممكن يكون بيعبر بس بطريقه اخرى خاصه فيه. الطفل التوحدي له متحور على ذاته، ذاتويه، بيسموها الذاتويه. ليش جايه من ايش الذاتويه؟ الذاتويه جايه من الايه؟ التحور على الذات.
تحول الطفل على ذاته، يعني يحب كل شيء خاص فيه واموره يعني تكون خاصه بيه لوحده. طبعا في نقطه مهمه برضو، المشاركه الاجتماعيه، ما بيشاركش، ما بيتفاعلش، ما بياخدش الدور. يعني انت هنقف صف الحين وهنشوف كل واحد بياخد دوره، ولا لا يمكن. عرفت كلام؟ فبالتالي برضو نقطه مهمه جدا جدا، يعني لا يستقر على شيء، لا يعني ممكن يردد الكلام بتاعك برضو من ضمن العلامات. وهناك علامات أخرى يعني كثيرة إن شاء الله هنتكلمها في حلقة تانية، وهنكمل برضو. بس دي أكبر العلامات الممكنة اللي ممكن تجدها في طفل التوحد، وتقدر تقول ساعتها إنه توحد. طب أعمل إيه؟ أذهب لأقرب عيادة، أقرب مركز، أشخص ابني مظبوط. والتشخيص هنتكلم فيه إن شاء الله برضو إزاي أشخص، إيه التقييمات والمقاييس المهمة جدا جدا جدا، وآخر ما توصل إليه العلم في موضوع مقاييس او مقياس التوحد زي كارز وقياس الذكاء زي ستانفورد وبني، ومقياس جيليام والاي بي سي والاي بي اي والاشياء زي كده. وهنتكلم باذن الله باستفاضه، وهنكمل العلامات التي تدل على ان الطفل توحد. وجزاكم الله خير، ونشوفكم على خير ان شاء الله، وربنا يشفي كل مريض يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.